زد. وإلا بغينا أمثلة ديال هذا العدد إكس غادي نعوضو إكس، نعوضو إكس مثلا، نعوضو ك، ناخدو إلا خدينا ك يساوي مثلا 10 غادي يعطينا مثال على هاد الأعداد. ك يساوي 10 هي 6 في 10 هي 60، 60 زائد 4 هي 64. إذا هاد العدد 64 يوافق 4 بترديد 6. إلا خدينا عدد سالب ك يساوي ناقص 1000، بغينا مثال ك يساوي ناقص 1000، ناقص 1000 في 6 هي ناقص 6000، ناقص 6000 زائد 4 هي ناقص 6004. إذا العدد ناقص 6004 يوافق 4 بترديد 6. وبحال هكا نبقاو محدنا كنبدلو ك وكيعطونا اعداد. اذا بين قوسين الحل ديال هذه المعادله هو واحد المجموعه الاعداد اللي تكتب على الشكل 6 ك زائد 4، بحيث العدد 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 ك ينتمي الى زد، يعني حلول لا متناهيه. خدينا مثال اخر اكس، الى ان اكس يوافق ناقص جوج بترديد 6. الوغ هنا عندنا هاد ناقص جوج وبغينا نمثلو هاد ناقص جوج بترديد 6 في المجال الرئيسي، يعني عدد الدخل بين 0 حتى 5. الوغ غادي نقدروا يا اما نزيدو عليه يا اما نقصوا عليه 6. هنا اسهل حاجه هي اننا نزيدو 6. دونك هذا يوافق ناقص جوج زائد 6 بترديد 6. ناقص جوج زائد 6 هي 4 بترديد 6. دونك هذا شنو كاين لنا؟ كاين لنا أننا العدد ناقص جوج راه يوافق 4 بترديد 6. مثال اخر، إلا عندنا إكس يوافق 2341 بترديد 6، وبغينا نكتبو هاد الأعداد بالأعداد الرئيسية 0 1 2 3 4 5. الوغ شنو غادي نديرو؟ غادي ناخدو هاد العدد هذا وغادي نقسموه على 6 ونديرو القسمة الإقليدية ديالو. الوغ شنو عندنا؟ عندنا 2341 إلا درنا القسمة الإقليدية على 6 غادي تعطينا 6 في 390 زائد 1. إذا شحال كيساوي هاد العدد هذا؟ شحال كيوافق بترديد 6؟ كيوافق باقي القسمة الإقليدية اللي هو 1. يعني هاد العدد يوافق 1 بترديد 6. دونك الا بغينا نبسطو عدد كبير بحال هكا كنديرو القسمة الإقليدية ديالو وكناخدو الباقي ديال القسمة وكنحطو وكيتبسط. واخا يكون سالب، مثلا عندنا إكس يوافق ناقص 256 بترديد 6. غادي ناخدو هاد ناقص 256 وغادي نكتبوها على شكل 6 في واحد العدد. درنا القسمة الإقليدية تعطينا 42، دونك بما أنه سالب غتكون في ناقص 42. الوغ هادي غادي تعطينا هي ناقص 252. باش نوصلو لناقص 256 خصنا نقصو منها 4، ناقص 4، حيت ناقص 256 هي ناقص 252 ناقص 4. دونك اشنو غادي نستنتجو من هادي؟ غادي نستنتجو منها ان هاد العدد ناقص 256 بترديد 6 يوافق الباقي، يعني ناقص 4 بترديد 6. بغينا نكتبو هاد ناقص 4 بالأعداد الرئيسية من 0 حتى 5، غادي نزيدو عليهم التردد، يعني غادي ناخد هادي وغادي نزيد عليها 6 تعطينا ناقص 4 زائد 6 بالترديد
6 وفي الاخر غادي تعطينا هي 6 ناقص 4 هي 2 بترديد 6. دونك هادو عدة أمثلة باش نقدروا نبسطوا أعداد فيهم الموافقة بترديد. هنا عطيت الأمثلة ب6، نفس الفكرة صحيحة. إلا تكلمنا على المجال من 0 حتى ل 11 غادي يكون التردد هو 11، وغادي يكون المجال الرئيسي من 0 حتى العدد 11. دونك بين قوسين اشنو كتعني هادي؟ نقدروا نقولوا أن جوج هو العدد الرئيسي الذي يمثل ناقص 256 بترديد 6. ونفس الطريقة العدد واحد هو العدد الذي يمثل الرئيسي الذي يمثل 2341 بترديد 6. الوغ بالنسبة لهذه الموافقة نشوفو دابا الخصائص ديالها. الوغ عندنا واحد المجموعة ديال الخاصيات أساسية. بحال مثلا أن A يوافق B بترديد N. دائما A و B من Z و N من المجموعات N. دونك كان عندنا A يوافق B بترديد N، هذا راه يكافئ أن نقلبوهم B يوافق A بترديد N. شنو كنسميو الخاصية؟ كنقولوا أن العلاقة موافقة بترديد N انعكاسية. يعني مثلا هنا عندنا X يوافق 1 بترديد 6، نقدروا نقولوا أن 1 يوافق X بترديد 6. العلاقة الأولى، الخاصية الأولى. الخاصية الثانية الأساسية هي التعدي. أشنا هي إلا عندنا A يوافق B بترديد N و B يوافق C بترديد N، هنا عندنا استلزام أن A يوافق C. بترديد N. A يوافق B و B يوافق C، إذا A يوافق C بترديد N. كنتكلموا على أن هذه العلاقة هي متعدية. الخاصية أخرى اللي مهمة هي إلا عندنا A يوافق B بالترديد N و C يوافق D بترديد N، كنقدروا نستنتجوا نديروا الجمع على اليسار يساوي الجمع على اليمين، يوافق الجمع على اليمين. يعني A زائد C يوافق B زائد D بترديد N. الخاصية الأخرى هي ديال الجداء، حتى هي صحيحة. A يوافق B بترديد N و C يوافق D بترديد N، كتعطينا أن الجداء يعني A في C يوافق B في D بترديد N.
وهاد الخاصيتين الاخرى كنقولوا ان الموافقة بترديد ان منسجمة مع عمليتي الجمع والضرب. يعني منسجمة مع الجمع ومنسجمة مع الضرب. وردوا البال هنا ما قلناش كاينه خاصية فيها ناقص، ما كايناش الفرق، ما كايناش، والقسمة ما كايناش. دونك الخاصية اللي كنعرفو بالجمع وبالضرب. الموافقة الموافقة بترديد ان هي منسجمة مع عمليتي الجمع والضرب فقط. بقات لنا واحد جوج ديال النتائج نتكلموا عليهم، نتائج مهمة اللي غادي نستنتجوها من هاد الخصائص اللي شفنا. دونك مثلا فاش كيكون عندنا A يوافق B بترديد ان، الوغ كنقدروا نستنتجوا ان نقدروا نرفعوها أس بي. يعني ان A أس بي يوافق ب أس بي بترديد ان. بطبيعة الحال بي و ان كينتميان الى ان، بينما A و B هادو كاينين في Z. دونك هاد الخاصية مهمة كنلقاوها بزاف في التمارين. A يوافق B بترديد n يعني أن A أس B يوافق B أس B بترديد n. وهنا ردوا البال أن هاد العلاقة ليست تكافؤ، ماشي تكافؤ. يعني ماشي عندنا غادي ندوزو للجهة الأخرى بحال إلا درنا جذر مربع، لا، خطأ، ليست تكافؤ، عندنا فقط استلزام. دونك ردوا البال بعض التلاميذ كيمشيو مع ان هادو التكافؤ وكيبقاو كيجبدوها خطأ. العلاقة الأخرى اللي هي أولا نتيجة، إلا عندنا A يوافق صفر بترديد n، هذا يكافئ أن العدد n يقسم A. يعني بالنسبة لهذه الأخرى مثلا إلا عندنا x يوافق صفر بترديد 6 كما شفنا قبيله، الوغ هذا كيعني يكافئ أن x يساوي k في 6 زائد صفر، الباقي هنا هو صفر، يعني يكافئ أن 6 راه يقسم x. دونك ما نساوهاش، إلا عندنا A يوافق صفر بترديد n كيعني أن n التردد كيقسم العدد